هاد ال levier sélecteur الاخوان داير 2000 درهم، وهذا الا بدلتو راك غير كتضيع راسك في ديك الفلوس. انا غادي نقول لك علاش، غير تبع معايا الفيديو. هذا خويا هذا كيتصلح، انا كنصلحو وكيخدم، كيزيد يخدم عاوتاني واحد المدة 5 سنين 4 سنين 3 سنين، المهم كيزيد يخدم. ومن بعد منين يولي عاوتاني يخسر تولي يجيبوا لي ال client عاوتاني ونولي نصاوبولو بلا ما يشريه. هذا ب 2000 درهم وما كاينش قليل. انا غادي نوري لخويا كيفاش دير ت réparer هاد ال sélecteur من الاول حتى الاخر. هاد ال sélecteur علاش الاخوان كيموت؟ هذا الشاطمه كتكون غادية تحته هنا، كيكون غادية تحته كتبقى تعطيه الصهد، وديك الصهد كيشقلو la soudure، كيشقلو la soudure، كنعاودو له la soudure كيولي مزيان. تبع معايا la vidéo دراري. بالمناسبة هذا راه ما غاديش يبغي يخرج لك، الا بقيت تجبدو هكا راك تبقى تجبد من حتى الغدا وما يخرج لكش. هذا كيدور هادي هكا، كدورها هكا كتجبد، ها هو تحيد، شفتو؟ من بعد كتقلع هاد ال cache هذا، راه فيه واحد ال prise هنا كتحيده. ما كانش اللي يصور معايا الاخوان، يصبروا معايا وصافي، بصح المهم هو المعلومة توصل. ها هو شوف prise هو هذا، شفتوا علاش قلت لكم شكحوا لي ديال الشاطمه. شوف ها الدخان ديال الشاطمه، هذا الدخان ديال الشاطمه كيطلع لها هنا. يا اخوان وصلنا لل pièce هذه اللي دير المشكل. هذه تجي هنايا، ها هي ال cache ديالها، ها هما كتركب هنا، ها هاد الودينات هادو، وفيها واحد ال capteur هذا هو اللي يقرا. هذا فيها الدريسات هنايا، هادو كيدوروا على هاد les capteurs هنايا وكيقراو. وهاد البلاكا شنو كيموت فيها؟ كيخصك تعاود لها غير هاد السنينات هادو la soudure، هادي لهادي لهادي كاع. المهم تقريبا اي حاجة اللي تشك فيها سوديها وكيولي خدام عاود عادي. ما